تخيل معايا الصيف ديال 1950 في واحد المختبر سري في ميريكان اللي ما عارفينش المكان ديالو، اربعة ديال اكبر العلماء في العالم غاديين يتغداو مع بعضياتهم، كيهضروا وكيضحكوا ويجبدوا الموضوع ديال ال aliens، يعني الكائنات الفضائيه. واحد فيهم وقف، سكت وشاف في السماء وقال جملة واحدة جمدات كلشي: وريوني فينا هما هاد ال aliens ديالكم. هاد السيد هو انريك فيرمي. من تما تولد اكبر لغز كوني كيعرفوا البشر، the Fermi paradox. فيرمي ما كانش كيهضر على صحابو اللي تعطلوا على الغداء، يعني يقول لي فينا هما، كان كيهضر على الفضائيين. قال لهم شوفوا الكون قديم بزاف وفيه الملايير ديال النجوم بحال الشمس ديالنا. العلم كيقول بلي كاين احتمال كبير يكونوا كواكب بحال الارض فيهم حياة اقدم منا بملايين السنين. الا كانت هاد الحضارات كاينه وكان عندهم الوقت يطوروا سفن فضائية، خصهم يكونوا دابا دايرين بينا في كل بلاصة. donc علاش السما ساكته وعلاش ما كنشوفوا حتى شي واحد وحتى الرادارات ديالنا ما شفت حتى شي اشاره؟ وهذا ال plan عقلوا عليه، غنديروا عليه حلقة بوحدو ديال الاشارات اللي كيوصلونا في الرادار. هنا بدات بحال واحد الدوخه ما بين العلماء، بقاو كيفكروا واش حنا هما الزهر الوحيد اللي كاين في هذا الكون، ولا كاين شي حاجز يعني عظيم اللي great filter اللي كنسميوه كيمسح اي حضارة قبل ما توصل لعندنا. بحال الا كان الطبيعة كتقول لنا اللي كيوصل لواحد الدرجة ديال الذكاء كيخترع شي حاجة اللي كتقتلو، بحال مثلا القنبلة النووية اللي عندنا اللي تقدر في اي لحظة تقتل البشرية كاملة. كاين اللي كيقول شي حاجة كتخلع اكثر، باللي حنا بحال شي نمل في وسط غابه كبيرة، النمل ما عندوش قدره باش يفهم باللي حداه l'autoroute دايزين من حداه الطوموبيلات. يمكن الفضائيين دايزين من حدانا بالتكنولوجيا حنا مازال ما عندناش العقل باش نفهموها ولا نقدروا نديتيكتيوها في الرادارات ديالنا. enfin السؤال ديال فيرمي بقى معلق في السماء، واش حنا بوحدنا في هذا الكون الكبير، ولا حنا مخزونين في واحد الزاوية اللي ما كيشوفنا حتى شي واحد، ولا ما عندناش طريقه باش نكتشفوا هاد الجيران هادو ديالنا، ولا هاد الجيران نيش ماشي بالضرورة كيبغيو لينا الخير. انا شخصيا كيجيني كاين تفسيرات غير علمية bien sûr اللي متعلقه بالدين ديال الاسلامي bien sûr اللي كنامنوا به، ولكن في نفس الوقت كاين la partie ديال الاعجاز العلمي اللي شي حوايج اللي حنا مازال ما فهمناهم. وانا شخصيا باقي كنسول واش هاد الصمت في الكون كامل كاين فيه واحد الحكمة اللي حنا مازال ما فهمناها، ولا كاين فيه واحد الخطر.